Je Abdallah Zeribi, 28 ans, ingénieur en mécanique structure des matériaux. Je suis le trésorier du club Rotaract Sidi Bou Saïd. En fait, Rotaract c'est un mouvement تاع عباد عمرهم بين 18 و 32 سنة واللي موجودين منهم برشا في تونس، نجم نقولوا أكثر من 40 كلوب في تونس. واحنا اون في بارتي من الجروب الكبير هذايا نتاع الكلوب في تونس اللي هو روتاراكت سيدي بوسعيد. لي بروجي نتاع اي كلوب روتاراكت هو انه يخدم مع العباد، هو يمس الاكس تاع لانتيري بوبليك تو سكي سوسيال وكاريتاتيف، وزاد ان ميم طون يقوي في لي ممبر نتاعو. دونك نخدموا على الديفلوبمون بيرسونيل بروفيسيونيل تاع لي ممبر نتاعنا، ابار لي زاكس الاخرين اللي هما تو سكي فينانس وكوميونيكاسيون وانترناسيونال وكل شيء. بون في كلوبنا بدينا الماندا نتاعنا ابارتير من سبتمبر، خدمنا كيلكو فورماسيون خدمنا تو سكي كوميونيكاسيون ديجيتال. الممبر الكل حضروا نون سولمون جماعه الكوميونيكاسيون، دونك العباد تعلمت برشا حاجات كيفاش تخدم، كيفاش تعمل باش توصل التصويره نتاعها اترافير لي ريزو سوسيو، خاطر نحبوا ولا نكرهوا هذاك هو الديفيز نتاعنا احنا، وهذاك هو باش نجم نوصلوا الحاجات للعباد باش تفهمنا شنو قاعدين نعملوا، خاطر احنا ما عندناش برشا فلوس، بار كونتر عندنا ليماج نتاعنا هي نخدموا عليها ونوصلوا بها، وربي فضلنا لي ريزو سوسيو هكا علاش قاعدين احنا نعملوا دي فيزوال، نهبطوا دي فيديو نخدموا عليهم على الحكايه هذوما. سينو لي اكسيون خدمنا كل عام اكسيون ديما تعاود، تو عندها 4 سنين. عندنا اكسيون اس دي اف اللي هي نتقابلوا نهار نعملوا ان بتي برانش معناها اونتر لي ممبر، نحضروا فيه دي ساندويتش وشويه غله وياغورت وكل شيء، ومن بعد في الليل نفطوا بهم السونتر فيل، نهزوهم لي اس دي اف نلقاهم موجودين غاديكا نعطيهم نتفكروهم اموا. الاكسيون هذه تصير مع كلوب اخر في المغرب اللي هو تسمى هو كلوب كازا زينيت، اللي هو كلوب عاملين معاه جملاج. تصير فرد وقت بين تونس والمغرب وتهبط الفيديو مع بعضنا. السنه خدمنا اكثر من 40 اس دي اف، هبطنا في الليل وهزينا وفرقنا على العباد الكل. من بعد خدمنا دي زاكسيون تو سكي انترن، عملنا انتيغراسيون نتاع العباد باش يقربوا لي مومبر لبعضهم، خاطر سي با اوسي فاسيل تحط برشا عباد في بلاصه واحده وكل واحد جاي من حاجه. معنا لي زارشيتكت، معنا لي زانجينيور، معنا لي كونتابل، دونك لازم نتحطوا في ان تيران دونتون تفهم بيه العباد وتقرب لبعضها باش اي خدمه نخدموها تخدم بها العباد الكل. اي هنا وجيت الخدمه خاطر عندنا لي زاكسيون فار تاعنا هي كومبري فيهم عايشهم حلمه، دونك باش نحطوا العباد الكل في كادر تاع عايشهم حلمه اللي هي العباد الكل تخدم فيه. عايشهم حلمه هي اكسيون كونتينيتي تاع اكسيون قديمه اسمها دفيني. هي كانت مشينا المكثر عام ناول اكزاكتومون جوف الدين، هزينا دبش بور 80 فامي ابوبري، عملنا احنا الحساب وقتها نذكر فما 500 بيرسون هزينا مدبش. دونك مشينا غاديكا وشفنا سور بلاس شنو ناقصين في ليكول هذيك، قلنا علاش نهزوا دبش ونمشيو ونرجعوا ونهزوا الماكله ونمشيو نرجعوا كهو، معناها ميمسي هذا نعرفوا اللي هو في ظرف مده ويوفى. علاه ما نخدموش على ميكرو بروجي، نعاونوا العباد ونخليهم هما يعاونوا رواحهم قبل ما نعاونوهم احنا ولا غيرنا. دونك بدات ليدي ساعه خدمنا على الصغيرات تاع ليكول هذا، خذينا عملنا كوليكت تاع دي ليفر، لمينا برشا كتب وكل شيء، واحنا قسمناهم بعد بالعمر ولا النيفو وكل شيء باش يتحطوا في ليكول. من بعد نمشيو يجيو الصغيرات ياخذوا الكتب يقراوهم ويعملوا ريزومي. بعد ما تصير ريزومي يبعثوها اترافير الديريكتور اللي هو مشكور، يبعثوها للكلوب روتاراكت سيدي بوسعيد. احنا كي يجينا ريزومي واحد من لي ممبر بالطبيعه لازم يقراها القصه، دونك لازم يعرف هو عشان يحكي طفل صغير، دونك يقرا القصه يصلح الريزومي للطفل الصغير ويعاود يرجعها، اما ترجعش فارغه، ترجع معها بتي كادو. احنا نلوجوا هنا على الجيست، خاطر الكادو مش يكون حاجه كبيره، مش يكون كادو سامبوليك باش تخلي التلميذ يزيد يشتهى باش يقرا، ومن طون احنا نرجعوا نقراو شويه ياكلوا كتب ونرجعوا ما ثماش متحلنا شهيه باش نقراو كتب اكبر. هذا بالنسبه لحكايه الليتيراتور. سينو حضرنا دبش للصغيرات زاده، خذينا الكلاس الكل من التحضيري حتىش للسيزيام اني، حضرنا 3 تونيو الكل صغير، واحد من لي دون تاع العباد وزوز جدد مش ملبوسين، نمشيو غاديكا باش نفرقوهم مع الصغيرات بالاسم واحد خاطر بريسكو ولاو صحابنا ولاو يعرفونا، او ميم طون باش نعملوا فورماسيون صغيره احنا لي ممبر للصغيرات، كل واحد يحكي على السبيسياليتي نتاعو في الدنيا ذي. يعني ما نعرفش انا اللي عامل لونغ يقول راهو انا راني نقرا لونغ في الحكايه هذيك وهذيك، والقرايه نتاعي شنو توصلني نهار اخر، باش نزيدوا نخليو الصغيرات يكبشوا ويحبوا وما يسلموش في قرايتهم، خاطر نحبوا ولا نكرهوا هذاك الاسبوار الوحيد اللي عندهم في البلاصه هذيك. احنا مشينا وشفنا
اوكي زواوله وكل شيء، اما لازمنا نخلي لهم الفولونتي، نخلي لهم ما نعرفش انا كيما نقولوا طرف الضوء في القرايه باش يزيدوا يكبشوا فيها الحكايه هذه. هذا بالنسبه للاكسيون تاع عايشه محلمه. من بعد كيما قلت لك احنا باش نمشيو نعملوا انسبكسيون غاديك سور بلاس، واحنا تفاهمنا واحنا وجماعه الكلوب الكل باش نعملوا ان بروجي اللي هو الميكرو بروجي نتاعنا باش يكون غاديكا يا باش نعاودوا البلوك سانيتير، يا باش نحاولوا نحفروا بير غاديك. ليدي كيفاش تاع حفران البير، احنا باش نعملوا ليتود نتاعنا ونشوفوا قداش يتكلف وقداش يلزم مع حفران وكل شيء، وحضرنا من بعد ليدي كيفاش ان نعملوا دي توب ايسي. توب يبدا الطول تاعو 10 سنتي وتكون معبي بالتراب، معبي بالتراب، واحنا باش نبيعوه للعباد في تونس. التوب فيه 10 سنتي معبي بالتراب، هذاك باش تكون البارتيسيباسيون نتاع العباد في الحفران نتاع البير. معناها احنا باش نهبطوا كيما نقولوا حاجه على السيت نتاعنا، شو اللي تصير معناها كيما نقولوا التتبيع نتاع العباد ونوصل حفران البير. احنا مثلا باش نعملوا ليتود نتاعنا باش نقولوا سوا ديزون ما نعرفش انا 60 متر، 60 متر بال 10 سنتي باش يقعد يتبع العباد. معناها انت كي تشري توب فيه 10 سنتي من بعد تلقاه نقص هذاك في الحفران، وهي انسي دو سويت باش تتبع العباد وباش تشوف معناها وين وصلت لاكسيون. دونك احنا من شيره نحاولوا العباد تعرف فلوسها وين ماشيه، ونحاولوا العباد تعرف كيفاش قاعده تصير الحكايه، او ميم طون انكوراجمون للعباد الاخرين باش يكملوا يشوفوا نحصروا نخلطوا نعملوا 60 متر نتاعنا ولا ما نعرفش قداش الحفره نتاعنا. وهذه ان شاء الله الاكسيون اللي نحبوا نخدموا عليها من هنا بعد ما نروحوا من المكتب، هي باش تكون الاكسيون الجمعه هذيا في نهار الاحد بلوتو لو 28 جانفي ان شاء الله باش نمشيو وان شاء الله نلقاو مش غارق برشا البلاصه باش نطلعوا الماء. سينو العباد اللي ساعه باش كونتاكتينا اترافير الباج فيسبوك نتاعنا روتراكت كلوب سيدي بوسعيد، كيف الانستغرام نتاعنا روتراكت كلوب سيدي بوسعيد. سينو السيت نتاعنا www.rotarakt.reconnect.org. وديجا لي ممبر نتاعنا وديجا هذاك باش وصلت لافورماسيون للعباد الكل، احنا نبارتاج لا ميم فوتو دو بروفيل ولا نهبطوا ليفينمون كل مع بعضنا. دونك نحاولوا كل واحد من لي زامي نتاعو ولا العباد اللي تشوف لي بروفيل تاعهم باش تجيك تسال هي على شنو هي الاكسيون وشنو هي لي دون هذوما وشنو تستحقوا بالضبط. ديجا نخليو النمر التليفون. دونك سيتي الكا، جاو عباد عاونونا وطلبونا برشا عباد. زاد نشكروا لي باساج راديو اللي تعدينا فيهم كالك سوا التلفزه الوطنيه ولا الخاصه، اللي كان ثم فيهم تجاوب والعباد سالت وعاونت وكلمت لاخر وقت ومازال تكلم هي ديجا لتوا باش تعطي لي دون تاعها. الاكسيون تاعنا ان شاء الله نهار الاحد هذا 28 جانفي 2018 نمشيو ان شاء الله جوف الدين اللي هي تابعه مدينه مكثر في ولايه سليانه. دونك العباد اللي تحب تجي وتحضر وتشارك معنا في الاكسيون هذه مرحبا بها. الديبار ان شاء الله باش يكون 6 الصباح من بومهل. نجم نخلي النمر التليفون تاعي بعد ونخليه لكم وتنجم تكونتاكتيونا تو مومون كيك سوا باش تعاونوا ولا باش تمشيو معنا ومرحبا بكم، والا حتى الاكسيون من بعد اللي هي تو سكي امي الحفران ولا البلوك سانيتير. نعطي نمرويا 97 17 13 70. نعاود مره اخرى 97 17 13 70. ميرسي العباد اللي عاونت حتى بكلمه حتى بمريول اي حاجه. زاد نقول ميرسي لي ممبر نتاعنا سون اكسيبسيون، وان شاء الله نوصلوا نعملوا شنو نحبوا كيف مخاخنا. ميرسي. بالنسبه للاكسيون نتاعنا نسحقوا حوايج للصغيرات من 6 ل 12 سنه، صغيرات تاع مكتب، وزاد قصص نتاع صغيرات زاد كيف للمكتب نتاعهم.